عايزين نسمع سقف العريس يا شباب فين؟ يلا ما تعرفوش رجاله وشباب اشقياء عالشر ما بيجروش صوت صريح حكايه اي حته بتدلوش اسمعوا ما نعبروش والادب يا صاحبي اساسنا والواجب ما بنسوش لما النور ينطلع اقدر بص احافظ عليه وعلى اسمه يا صاحبي انت تحس انت تحس انا خدت 3 طراوه